صباح الفل عليكم. اخباركم ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. آه، بعمل فيديو النهارده بس كده عشان حلقة حبيبنا واسطورتنا واحسن حاجة جت في الزمالك اخر 30 سنة. حلقة كابتن مصر وكابتن نادي الزمالك شيكابالا مع الإعلامي المتميز جدا جدا، و يعني اللي مفيش حد قريب منه حتى كابتن إبراهيم فايق. يعني هنتكلم كلمتين كده عن الحلقة وجمالها وتصريحات شيكابالا، وهنتكلم يعني عن ردوده على شوية مواضيع كده. والنهاردة شيكابالا يعني ظهر بشكل مختلف تماما، حتى يعني عمرو أديب في حلقته معاه من سنتين كانت حلقة مميزة جدا. وطبعا عمرو أديب إعلامي يعني قديم وقدر يعمل حلقة جامدة، بس يعني إعلامي رياضي إبراهيم فايق في حتة تانية فعلا. فإن شاء الله يعني هنتكلم كلمتين عن الموضوع ده. وقبل ما نتكلم في اي حاجة يعني ندعي لأهلنا في غزة ولضحايا غزة، وربنا يا رب ينصرهم ويصبرهم يا رب، وإن شاء الله نصره قريب وفرجه قريب بإذن الله. النهارده هنتكلم يعني ليه شيكابالا من الإعلاميين الرياضيين اختار ان هو يطلع مع ابراهيم فايق. ده يعني شيكابالا بقاله 25 سنة بيلعب كورة، واتعرض عليه ان هو يطلع في برامج كتير مع عالمين رياضيين كتير. تمام. تقريبا اول مرة يطلع مع اعلامي رياضي في برنامج. ليه ابراهيم فايق بالتحديد؟ هقول لكم. ابراهيم فايق له يعني مهما انتقدناه وقلنا عليه اي حاجة، ساعات بيجامل الاهلي، وبيديله لما بيكسب بيقول عليه كلام يضايق اي زملكاوي، بس على فكره بيكون حق الاهلي ان هو يتقال عليه الكلام ده. فريق بيبقى واخد البطوله الافريقيه رقم 12 او 11 او 13، تاني بطوله افريقيه على التوالي، فطبيعي ان هو لازم يطلع يصيطه ويتكلم عنه كويس وعن لعيبته وعن مدربه. ده دوره. تمام. لما الزمالك بقى بياخد الدوري او بياخد بطوله، ابراهيم فايق بيعمل ايه؟ نفس الكلام واكتر. اي مشكله في الزمالك او في الاهلي او في اي فريق بيتكلم عليها بوجهه نظر الجمهور، ما بيحطش وجهه نظره، ما بيقولش رايه بطريقه يعني. دايما واخد ان هو مقدم برنامج، عنده خبر بيقوله. تمام. ما بيصفيش حسابات في القناه، في برنامجه ما بيحطش حد في دماغه ويشتغل عليه. بينتقد اللعيبه او بينتقد اداء المنتخب، ما بينتقدش شخص، ما بينتقدش ما بيتريقش، ما تلاقيش كلمه مبتذله، ما بتلاقيش حاجه تقززك من البرنامج او تقفلك زي ما بيقولوا. ما بتحسش ان في تعمد. يعني حتى كان هاني حتحوت في اول ما طلع كان واخد السكه دي، بس بقى الموضوع دلوقتي بقى ايه يعني، بيشخصنها زي ما بيقولوا. بيهاجم اي حد. يعني لو حد اعترض على كلامه او شاف ان كلامه اللي نفى كلامه، دايما يفضل يزن ويطلع ويرد ويدور وراه ويحاول يطلعه غلطان. خد سكة بعيدة جدا عشان طلعت اشاعة عليه ان هو زملكاوي، وبعد كده هو بيحاول ينفيها باي طريقة. يعني هو اصلا ما يشرفناش والله انك تبقى زملكاوي، وشيء ما يسعدش يعني حد. نرجع لمروانة. ليه ابراهيم فايق؟ عشان
يعني زي ما شيكابالا كده قالها باختصار اول ما قعد، قال له انت مالكش في ابيض واحمر واصفر واخضر، مالكش في الالوان، ما بتحسبهاش. طبعا الاهلي ليه قوه اعلاميه وليه كيان، وبرضه ليه في حدود الواحد الاعلاميين بيتكلموا فيها. تمام. لو حد بيتجرأ وبيتكلم لما بيكون في حاجه غلط عن الاهلي او حاجه، نوعا ما بيكون ابراهيم فايق. ما بي انا مش شايف يعني بصراحه، كان ليه سلبيات، بس كلهم ليهم سلبيات، لكن هو ايجابياته اكتر بكتير من سلبياته. فدي اكيد من اسباب ان شيكابالا اختار ان هو يظهر معاه. وجود شيكابالا معاه النهارده طبعا يعني هو خلى البرنامج رقم واحد. طبعا هو عامل حلقتين بوم، يعني كولر، وامبارح حمدي فتحي، وبعديه شيكابالا. 3 حلقات بوم، يعني يمكن اقواهم كولر وشيكابالا. شيكابالا من عند ربنا يعني يا جدعان، كاريزما بجد ما شاء الله. الناس قاعده بتتفرج عليه في الكافيهات، في القهاوي، عند الحلاقين، في اي حته تلاقي، في المحلات. يعني كل الناس فاتحه البرنامج وبتتفرج، اهلاوي زملكاوي قاعد بيتفرج. ابراهيم فايق النهارده تميز انه طلع جزء كبير قوي من انساني ما حدش كان يعرفه عن شيكابالا. لقاءات مع اهله في اسوان، كلام بعيد كل البعد عن الكلام اللي بيبقى يعني زي متحف معلب، يعني زي ما بيقولوا، اللي هي كلام البرامج المعتاد، ومين اكتر لعيب بيضحكك، ومين في الفريق دمه خفيف، ومين في الفريق دمه تقيل، وقول لنا موقف حصل معاك لما كنت في المعسكر وانت سبت المعسكر وهربت وسبت وكان معاك مين، ويقعدوا يضحكوا. حلقة مختلفة تماما من اعلامي رياضي محترم مع لعيب كبير واسطورة زي شيكابالا. اتكلم في نقطة، يعني دي اهم حاجة بس انا عايز اتكلم فيها. ان هو يعني كان نفسي من زمان ان هو يرد عليه. كابتن حسن شحاتة لما قال ان شيكابالا كان بيهرب من المعسكرات، طبعا هو احتراما لكابتن حسن شحاتة هو ما رضيش يطول في النقطة دي. بس هو قال هو انا لو بهرب من المعسكرات انا كنت هكمل كورة لحد سن 38 سنة؟ واي مدرب ده اللي هيستحمل لعيب بيهرب من المعسكرات؟ وشوف كم مدرب شيكابالا عدى عليه. قال لك انا كنت بروح المنتخب بحس ان انا غريب، ان انا كنت احسن لعيب في مصر وما باخدش حقي وما باخدش مكاني. وده فعلا حصل، وده يسأل فيه كابتن حسن شحاتة. ما ننكرش انه كان معاه جيل ذهبي، بس انا ما ينفعش ان انا يكون معايا جيل ذهبي وما استفدش مثلا باحسن لعيب معايا في مصر. احنا كلنا عارفين ان كابتن حسن بيتفائل وبيتشائم وبيلعب بناس معينه واسماء معينه. انت كنت محتاج تعمل احلال وتجديد في المنتخب، كنت كملت على فكره. لو كنت دخلت شيكابالا ودخلت وليد سليمان برضو ساعتها كان لسه داخل، ودخلت عبد الله السعيد مع الجيل القديم، كنا بنينا جيل فعلا محترم. لكن انت ما عرفتش تعمل كده. انت ابو تريكه لما اتصاب واننا ولعب ماتش الجزائر هو مصاب، احنا لبسنا، يعني عشان انت ما كنتش محضر له بديل ولا اي حاجه. خدت 3 افريقيا، وناس كتير قوي بتشكر في كابتن حسن شحاته وبيشكروا فيك. انا كفنيا بشوف ان هو كان معاه جيل عالمي، وهو كان مدرب على قده قوي. كان بيحفظهم حاجات وبتاع، بس هو يعني من اللي شفناه بعد كده لما مسك، لما الجيل ده بطل، وحتى هو أو كان في اخر ايامه وما عرفناش نوصل كاس 3 مرات او مرتين، كان هو ليه سبب كبير قوي في الموضوع. ولما مسك انديه تانية بعد المنتخب منهم الزمالك ما حققش اي شيء. فالمهم يعني فشيكابالا رد، هو ده الرد اللي ردوا عليه، وقال ان هو ما كانش بيحس ان هو مرغوب فيه. هو مره واحده عشان حق، وكان صريح قال لك ان هو مره واحده رفض انه يروح. وبعد كده عمرو الجنايني طلب منه انه يروح فراح. كانت دوره حوض النيل. واحد كان في 2010 بالذات و2011 والفتره دي
فعلا شيكابالا ما كانش ينفع يقعد دكه لاي حد، ما ينفعش. بس كابتن حسن كان ليه راي تاني. اللهم صل على النبي. النقطه الثانيه، نقطه شيكابالا اسطوره. قال لك في برامج شغاله هو بتسال الناس هي شيكابالا اسطوره ولا مش اسطوره. قال له انت مالك، او ده هيفرق مع الناس في ايه؟ شيكابالا النهارده كان بيرد مكاننا، والله تحس ان احنا اللي بنرد، واحنا فعلا بنقول الكلام ده. قال لك انا ليه يفرق معايا ان الناس تمشي تشاور عليا تقول الزملكاوي اهو، واحنا شايفينه اسطوره لينا احنا، او لو بنقول عليه اسطوره مصر او اسطوره الزمالك احنا اللي بنقول يا عم ما تقولش انت. ما حدش جبرك، وده فعلا يعني كنت دايما ده مش سؤال او ده مش محور حديث. يعني ما ينفعش ان برنامج يبقى محور حديثه اذا كان فلان ده اسطوره ولا مش اسطوره. يا عم انا بشوفه اسطوره انت ما بتشوفوش، انت مالك؟ او ايه اللي هيخليني او انا رديت عليك قلت لك اسطوره، هتروح انت راضي تقول اسطوره في ايه؟ هو عمل ايه؟ هو خد افريقيا زيي؟ هو خد ما اعرفش ايه؟ ابراهيم سعيد هيبقى ليه يعني، هو ليه رد على، انا ما كنتش ناوي اتكلم عنه خالص، بس بصراحه اللي بيعمله ده شيء من العبث يعني، لازم يترد عليه. تمام، وهرد عليه في فيديوهات تانية يعني. بس هو عايز كده، عايز الناس تيجي فيقول له ده شيكابالا اسطوره، يقول له اسطوره، يقول له ازاي ده اسطوره؟ ايه وعمل ايه؟ هو خد دوري ابطال افريقيا؟ طب خد كاس افريقيا؟ يا عم خد كاس افريقيا. ده راح ولعب في 10 دقايق يا عم، خد ولا لا؟ ده راح كاس عالم، كان في قائمه منتخب كاس عالم، انت ما رحتش. وغير كده انت ليه تقارنه بنفسك؟ وليه تقارن اي لعيب كل لعيب بتتكلم عنه تقول انا كنت بعمل وانا كنت بسوي؟ دي انت مصيبه لو انت عايز اللعيبه تبقى زيك. انت كنت راجل ضيعت موهبتك بنفسك. المهم الراجل رد عليه، قال لك يا عم انا اسطوره، انا مش عايز حد يقول عليا اسطوره، ولا مش، انا مش اسطوره، انا عايز الناس تشاور عليا تقول انا زملكاوي، واحنا بنقول لك يا شيكا انت اسطورتنا، انت اسطوره غصب عن عين اي حد. النقطه الثانيه، طبعا هو دي النهارده ابراهيم سعيد هينام يرقص، او هتلاقيه مش عارف ينام من الفرحه انه ايه جاب سيرته. هو ما قالش اسمه، بس هو طبعا ما فيش حد في الوسط في المواصفات اللي شيكابالا قالها دي. قال لك واحد كان بيحلف انه زملكاوي دلوقتي بقى بيقول على نفسه اهلاوي عشان فاكر ان هو كده هيشتغل تمام ويعرف يصرف، عشان هو دلوقتي ما بقاش في حد يصرف عليه، لكن هو مش عارف ان اللي بيشغله مش ان هو اهلاوي ولا زملكاوي، اللي بيشغله ان امكانياته كاعلامي، وهو فعلا ما عندوش امكانيات كاعلامي. فطبعا النهارده اخيرا جاب سيرتك يا ابراهيم، فيا ريت النهارده تحتفل يعني، او زمانك امبارح قصدي جاب سيرتك، فاكيد انت عامل احتفال. ف فعلا مفيش امكانيات عندك انك تبقى مذيع او انك تبقى اعلامي او تبقى اي حاجه، ومش عشان تبقى اهلي يعني. فعلا انت بتقلل من النادي الاهلي انك بتقول انك بتنتمي له. يا عم خليك منتمي له بس خليك باحترام، لان الاهلاويه القدام يعني الاهلاويه القدام عارفين فاكرينك انت عملت ايه مع الاهلي وقلت ايه على الاهلي. السكرينات موجوده على تويتر وعلى الفيسبوك اللي انت كنت منها بتنزلها، وشتيمه في الاهلي. انت ما كنتش يعني مش بتشجع الزمالك بس، انت كنت قررت انك تهاجم الاهلي وتاخد الموضوع شخصي معاه وتشتمه. فالاهلاويه القدام عارفين انك انت ايه. سيبك بقى من الناس الجديده والناس اللي بتشوف بقى ان الكلام ده بوم طخ وقصف جبهه والكلام ده. لا انت مهروش يعني. حتى الكومنتات عندك على صفحتك ولا على الفيديوهات، الناس مثلا لو في جمهور زمالك بيرد عليك وبيهاجمك عشان انت بتغلط في حد من الزمالك، مفيش اي حد بيدافع يعني. ده عم ده ممكن يدافعوا على علاء عزت وما يدافعوش عنك انت يعني. انت لو علاء عزت نزل ولا علاء صادق نزل فيديو، الناس بتخش تدافع عنه وما يدافعوش عنك انت عشان عارفين اللي فيه. هو انت زي علاء صادق كده برضه سبوبه يعني، بس علاء صادق ايه ليه نيه اكبر من كده يعني، الفتنه والجو ده. ابراهيم سعيد من الناس اللي عايزه الدنيا تفضل دايما مولعه والوسط دايما مولع عشان يسترزق، عشان هو ده
اكل عيشه، عايز دايما يبقى في مشاكل واللعيبه زعلانه من بعض، وده يزعل من ده وده يتكلم على الجمهور ده وده يتخانق على ده. مش عايز يبقى في كوره او رياضه. نوعيه كانت موجوده في فتره ما في رئاسه مجلس اداره الزمالك، رئيس مجلس اداره الزمالك السابق، وكنا بنتمنى اليوم اللي ما يبقاش موجود فيه في الساحه. ما بقاش موجود، وللاسف الناس برضو نفس النوعيه موجوده. فما نخلص من كله مره واحده، ننظف بقى، ننظف بجد. فشيكابالا اداها له صح يعني، ورد عليه الرد السليم، ان انت فعلا مش ما تنفعش تكون اعلامي سواء اهلاوي او زملكاوي، مش هو ده اللي هيشغلك، هي امكانياتك، وامكانياتك زيرو. آه قال ان شيكابالا قال ان هو هيعتزل الموسم الجاي او اخر الموسم الجاي. طبعا يعني هو ده شر لابد منه، وخبر هيبقى محزن علينا جدا، وفعلا مش هيتعوض في ظل نظرة المواهب اللي موجودة يعني، سواء عندنا او في مصر عامة. لكن يعني ده كان خبر محزن جدا، ودي كانت اوحش حاجة في الحلقة يعني. ودي برضو تحسب لابراهيم فايق ان هو خبر زي ده حصري يتقال عنده، ان هو خلاص كابتن شيكا قرر ان الموسم المقبل هيبقى اخر مواسمه مع الكوره ومعانا. وضح نقطه مهمه جدا، نقطه ان برضو ان الاهلاويه ماسكينها يعني، او بعض من الاهلاويه اللي فكرهم محدود. انا هعتزل في الاسماعيلي، لما قالها مع رامز جلال تقريبا، مش فاكر يعني. قال ان هو كلنا قلنا ان هو شيكابالا كان عنده مشاكل في النادي ساعتها ومع مدربين و... وفعلا قال ان يعني احنا نعرفه كمان ان هو كان في فيديوهات طالعه من مرتضى، كان بيبقى شيكابالا قاعد قدامه يقول لكم عندكم كابتن الفريق حازم امام، لو في اي حاجه قولوا له. وشيكابالا اقدم من حازم طبعا وكابتن عليه. كان في تعمد للتقليل من شأنه جامد، ومن كله يعني، من اداره ومن مدربين. وقال المدرب قال له انا رايحين نلعب فريق فالماتش ده صعب، فانت هتبقى معايا في المعسكر بس مش هتلعب. شويه كلام كده طبعا نرفزه وضايقه. فمن الاسباب غير بقى اللي كان بيحصل من مجلس الاداره ده اللي خلاه يقول التصريح بتاع الاعتزال في الاسماعيلي. طبعا موقفه مع مصطفى شوبير دي حركه مش غريبه عن شيكابالا، ان هو يتصل بيه ويديله الدعم ويسبورت ليه. ورغم يعني اكيد هو على خلاف مع اراء والده في حاجات كتير، بس هو اتعامل معاه بعيد عن والده وقال له اقفل ودانك وركز. اعترافه ان هو غلط في السعوديه، وفعلا حتى جمهورنا احنا كزملكاويه قلنا ان ما كانش ليها لازمه اي رياكشن ليه في السعوديه، واللي حصل في كاس السوبر في نهائي السوبر اللي هناك. واعترافه ان هو عايز يبتدي صفحه جديده مع الجمهور بتاع سواء الاهلي او اي حد متضايق منه، وان هو ساعات بيغلط، واعترف ان هو كتير غلط. واكد على انه لو بيغلط بيبقى المشكله انه مفيش حد بيجيب له حقه لما بيتم الغلط فيه. ودي النقطه اللي احنا اتكلمنا فيها مليون مره. موقفه بقى مع حسين الشحات في موضوع الشيبي يعني. حسين الشحات السنه اللي فاتت او من سنتين طلع في برنامج مع مهيب واتريق عليه، وقال على شيكابالا كلام انه الميت وما اعرفش ايه. وبعد كده طلع قال انا ما كنتش اعرف ده مهيب اللي ورطني والكلام ده يعني. الراجل بكل تسامح وبكل جدعنه اول ما قال له تقدر تبقى تعمل مبادره لمصالحه الشيبي والشحات على بعض، قال له لو الشيبي يقبلني ان انا اروح بنفسي اعتذر له مكان حسين الشحات انا ما عنديش اي مشكله. اهم حاجه بس ان مدام حسين الشحات ما يحصل يعني، ما شايف ان هو غلط وخلاص. كلنا بنغلط، وانا نفسي ياما غلطت وما اعرفش ايه. ده شيكابالا اللي الناس بتهاجمه والجمهور دايما شايفه الشيطان الاعظم يعني. النهارده حلقه للتاريخ اثبت فيها ان هو فعلا زي ما جمهور الزمالك شايفه ان هو اسطوره، وانه انسان بعيد عن اي حاجه.
ربنا يوفقك يا شيكا في اللي جاي، وان شاء الله يعني السنه دي تكون اللي انت هتقدمها معانا تحصد فيها البطولات، وتوصل انك تبقى الكابتن التاريخي لنادي الزمالك في رفع البطولات، لانك تستحقها. واللي انت عملته مع الزمالك حفاظك على الشعبيه في السنين الصعبه اللي الزمالك، العشريه السوداء اللي احنا كنا فيها، وحفاظك على شعبيه الزمالك، ده شيء ما يتنسيش، ويخليك اسطوره، وهتفضل طول عمرك اسطوره. بالتوفيق ليك في اللي جاي، ودايما كده يعني تبقى من نجاح لنجاح، واي مجال ان شاء الله هتكمله فيه بعد الكوره دايما هتبقى فيه متألق، وهتبقى فيه اسطوره. دول كانوا كلمتين بخصوص الحلقه بتاعت شيكا وابراهيم فايق. وبالنسبه للاعلامي ابراهيم سعيد، هيبقى فيه فيديوهات كده ان شاء الله ارد فيها عليه، وهنتكلم عليه على كل حاجه يقولها يعني. تمام، انا اقعد له بقى يعني. شكرا ليكم جدا، وصباحكم فل باذن الله.